لليسبح. بس ليش انا وانت مو لابسين؟ لانه انا ما حاسبح. ولا انا اليوم بعد الجيم حاسس ما خرج اسبح بصراحة. والله وانا جسمي معطلة من مكسر. امبارح. كالعادة ببلش اول يوم بتقل على حالي وباكل هوا. يعني بكره حتروح على الجيم ولا لا؟ بكره يا سباحة يا جيم بقى. اثنين كويسين يعني شوف. لا بس هالفترة رجعنا نروق، نروح على الجيم، ناخذ الاولاد على المسبح. صار في وقت. يعني نصير ننظم وقتنا اكثر. وهي صايرة بترجع من المدرسة فورا على المسبح، مسبح هي مرتين باليوم. ان شاء الله. انا بتعزل يبقى انا بدي اجيبها الي والله بتلزم. هاي الفورم بدك هي يسبح خبوق كمان. طيب هيك تصير بنكبر. سباحة. يعني عرفتي؟ سباحة. هدول تخيلوا. شارك ويشرب مية شارك. لا. ايه ماما. خوف. من انا كان ما اجى مي لشعرك. إيه مو بقدر. بسكوتر او بسكليت. يلا واحد اثنين. إيه فورا نزلت. oh my God. حلوة. حلوة؟ بقدر انزل بس حطيت رجلي. بس مي. بس هيك glasses، okay. كان هلا الاسبوع الجاي صرتي فيها. اعطيه اعطيه اعطيه. هاي عم صورك ها؟ ما اشوف. هي بتصورها حرام. يعني اليوم على الحظ لانه ما بدنا نسبح، المفروض خميس زحمة. رحلاتها هاي slide وما بخلون. طبيعي قد مو سريع يعني. ما حيطول صغار عم كل. لا احسن. بتعيدها عايشين. كل اغراض البيت بجيبي. اذا بلشنا. ماني سخيان.